ما شاء الله ما شاء الله. حاجة كيف حالك؟ ان شاء الله طيبة امي. الله يحفظك، يديك العافية. ما شاء الله تبارك الله. يعني بس انا داير اسال سؤال قبل ما اعرف اسمك منو. التوب ده التوب العادي ولا عارفانا جايين؟ لا والله التوب العادي ده المارقافو عادي. ما شاء الله تبارك. لا لا انا والله ما قايل حسونه المشدرات دي وصلوا والبنفسجي. كيف يا حاج؟ كيف ما وصلوا؟ لا لا ماشيين يعني بس انا بثقف تثقيف شديد. انا مشيت ومشي جد. والله النظارات ما شاء الله والمشدر والحياة معناتها في العيد شيء اكبر من كده. اي صح. ها؟ صح. المساير تمرق بيجاي. اي والله صح. ما شاء الله تبارك. طيب هسه حسونه كبرت من زمان؟ لا كبرت هسه حسين زمان كبيرة من اول شفت حسونه كبيرة وهسه زايدة زيادة. زايدة زيادة، المنطقة كبرت زيادة. اي زمان كنت بيوت يعني ما في الحيشان دي. لا بيوت زمان كنا بيوت خلا وثاني بقينا بيوت حله وثاني بقينا حيشان. ايوه بيوت خلا دي قش؟ بيوت خلا بيوت بروش. ايوه بالبروش. اي وثاني بعدها؟ بعدها سكننا هنا بقينا جي ناس حله في هنا ارضنا دي هنا ارض فتحاب. ايوه. طيب اللي اتغير هسه في مراسم الزواج والحياة دي هنا، زمان ارخص الحاجة. زمان الحاجات رخيصة لكن هسه الحاجات ما ارتفعت. العرس ذاته رخيص كان؟ لا العرس كان رخيص والله لكن هسه اي حاجة ارتخت. لا زمان في رقم معين بيعرسوا به ولا يزو القدرة؟ والله يزو زي استطاعته. ايوه زي استطاعته. المرطب تب بيجيب كم؟ والله غايته ما انا مرتب كثير كثير، زمان زمن الجنيه. زمن الجنيه نحن تتذكر دفعوا فيه كم؟ دفعوا فيها 25 جنيه. والله يدقش. والله يدقش. 25 جنيه. 25 كانت قروش. كانت قروش والله. ما بتتلاقي عند اي زول. ما بتتلاقي والله. والشيله كم؟ 6 6 ولا كم؟ الشيله والله 6 6 وشيله ما في، بس العريس يوم اللي يمرق يجيب البشه وخلاص. ما في شيله؟ لا ما في شيله، على شيله بس دكون قويده ذهب منها بوك براو. بس ذهب. ذهب والمهر. بس.